اهلا وسهلا ومرحبا بكم. اليوم جيتكم فيديو مختلفه. هذه المره ماشي تعليم الفرنسيه، ولكن تعليم ديال الطريقه ديال لا ميلتيبليكاسيون، دونك الضرب. غادي نعطيكم 3 و 4 اكزومبل على حساب غادي تحاولوا ديروهم مع وليداتكم. سي اون ميثود كي تري تري اميزونت اي تري انتيليجونت، وخدموها وحسن لكم لا ماشين ا كالكولي. vous allez voir لا كالكولاتريس ما غتبقاوش تستعملوها. وقبل ما نعطيكم هاد الطريقه هذه وغادي تتابعوها، نعطيكم بليزيور اكزومبل غتتابعوها تشوفوا راه عجيبه. بغيت نرحب بالناس اللي كيشوفوا القناه ديالي لاول مره، ونرحب بالناس اللي كيتابعوني ونشكرهم. شكرا جزيلا، وكنشكركم على الدعم ديالكم، وكنتمنى بانكم دائما غتبقاو تتابعوني. وشكرا شكرا شكرا. اتوت فيت. تعلموا تعلموا تعلموا، والله الا طريقه الا عجيبه. دابا غادي ناخذوا ان اكزومبل ديال 345 وغنملتيبليوه بار 128. فوالا 345 fois 128. اول حاجه غادي ندير، غادي نرسم واحد الطابلو. انا غنوري لكم. ها هو الطابلو ديالي، فيه 3 colonnes et 3 lignes. La colonne ديال 3 و 4 و 5 و la ligne ديال 1 و 2 و 8. وكيما شفتوا قبضت شاك سيلول وقسمتها على جوج. دونك شاك سيلول قسمتها على جوج. ودابا غنبدا عمليه الضرب. 1 في 5 5، 1 في 4 4، 1 في 3 3، 2 في 5 10، 2 في 4 8، 2 في 3 6، 8 في 5 40، 8 في 4 32، 8 في 3 24. دابا منين كملت الطابلو ديالي اش كندير؟ كنبقى ندير لا سوم. 0 3 و 0 3، 4 زائد 6 10 زائد 12 12. غادي نطلع 1. 5 زائد 1 6 زائد 8 14 زائد 3 17 زائد 4 21. غنكتب 1 وندير 2 الفوق. 0 زائد 4 4 زائد 2 6 و 0. والغيزولتا ديالي هي 4 4 1 6 0. 44160. 4 4 1 6 0. 44160. دونك 345 في 128 كتسوى 44160. حنا غادي نشوفوها بلا كالكولاتريس ونشوفوا واش هو داك الريزولتا ولا لا. جبت لكم لا كالكولاتريس كبيره باش تشوفوها مزيان. 345 ملتيبليي بار 128 تساوي 44160. يس، هي هذيك. ليكزامبل الثاني 1250 مضروبة في 7120. غنديرو الطابلو فيه 4 ديال لي لين و 4 ديال لي كولون. يلا غنرسمو الطابلو ونعاودو نرجعو. هانتوما كيما كتشوفو الطابلو ديالنا فيه 4 ديال لي لين و 4 ديال لي كولون. غادي نقسمو كل سيلول على جوج. حنا نقسموهم ونعاودو نرجعو. كما شفتوا قسمنا كل سيلول على جوج وغنبداو الضرب. 7 في 0 0، 7 في 5 35، 7 في 2 7 في 1
1 في 0 0 1 في 5 5 1 في 2 2 1 في 1 1 2 في 0 0 2 في 5 10 2 في 2 4 2 في 1 2 0 0 0 0 0 0 0 0 حيت فاش كنضربو 0 في 5 كتعطينا 0 0 في 2 0 0 في 1 0. ودابا غنديرو لا سوم. هنايا عندنا 0 1 و7 عندنا 3 زائد 4 7 1 8 5 زائد 2 7 و 2 9 5 زائد 1 6 زائد 4 10. غنديرو 0 هنايا ونطلعو الواحد للفوق. هنا عندنا 0 0 0 تعطينا 0 و 0 0 تعطينا 0 والريزولتا هو 8 نو حيت هنايا عندنا 9 زائد 10 غتولي هنايا 0 وغادي نطلعو الواحد هنايا. دونك 9 1 2 3 4 5 صفرات. دونك اب اب اي اب والريزولتا هو 8 المليون و 900 ألف. ناخدو لا كالكولاتريس ونشوفو واش الريزولتا جوست ولا لا. الوغ غنضربو 1250 كما كتشوفوها multiplié par 7120 égal 8 المليون و 900 ألف. اي فوالا غادي نديرو الديرنيير اكزومبل، نديرو 3. هاد المره غنديرو 5 ديال لي شيفر ونضربوهم في 3 ديال لي شيفر ونشوفو شنو غادي يعطينا. لو شيفر اللي اختاريت هاد المره هو 68905 multiplié par 543. دونك 68905 نضربوها في 543. غادي نديرو الطابلو كيما وريتكم ونعاودو نرجعو. هاد الطابلو ديالنا دابا كل سيلول غادي نقسموها على 2، غنقسموهم ونعاودو نرجعو. احنا قسمناهم دابا وغادي نبداو عملية الضرب. 5 في 5 25، 5 في 0 0، 5 في 9 45، 5 في 8 40، 5 في 6 30، 4 في 5 20، 4 في 0 0، 4 في 9 36، 4 في 8 32، 4 في 6 24، 3 في 5 15، 3 في 0 0، 3 في 9 27، 3 في 8 24، 3 في 6 18. دابا غنديرو لاديسيون. هنايا غتعطينا 3 4 و 2 6، 4 و 3 7 زائد 4 11 زائد 11 1 12. نديرو 2 هنايا ونطلعو الواحد للفوق. 5 و 3 8، 2 10 2 12 8 20. نديرو 0 هنايا ونطلعو 2 ديريكت. 2 زائد 6 8 زائد 2 10 زائد 4 14. نديرو 4 هنايا ونديرو الواحد الفوق.
5 زائد 2 صافي 7 زائد 7 14. نديرو 4 هنايا ونديرو الواحد هنايا. 0 زائد 1 1 زائد 0 غتبقى لنا غير 1 وهنايا غادي يولي 5. والريزولتا غادي يكون هو 3 7 4 1 5 4 1 5. غنقبضو الكالكولاتريس ونفيريفي واش هذا هو الريزولتا ولا لا. غنطابيو 68905 multiplié par 543 كتساوي 37,415,415. ونشوفوا الريزولتا. 37,415,415. اي فوالا. جربوا هاد الطريقه هذه مع وليداتكم، منها للتسليه ومنها يتعلموا يخدموا السيرفو ديالهم. ولكن قبل ما يخدموا هذا الشيء خصهم يعرفوا لا تاب دو ملتيبليكاسيون بار كور. يلا الله يعاونكم. كنتمنى هاد الطريقه تكون عجباتكم ونخدموها بكثره مع وليداتنا للتسليه وباش نخدموا حتى لا ميموار ديالنا ونخدموا الدماغ ديالنا. الله يعاونكم. على بروشين. ما تنساوش كومونتيو لايكيو وبارطاجيو. الله يعاونكم.